سلام الشيخ، بغيت نسجل les cours. لا بنتي، راكي retard، ما باقيش. الناس سجلت عام اللي فات كي كنتي تزيد تعاومي وكاع، هاو الناس تبغي تقرا، ها رانا complet، ça y est بلعنا كاع les groupes. انا كملت الاحتمالات، دينا نقراو حنا، ça y est العام الدراسي بدا. جماعة، انا الحاجة اللي نضمنها لكم 10 من عندي، غير تحضر 10 في الجيب. راني بالميكرو نخدم معاكم منا tellement la salle تجي معمره، وني نكثف لكم الدورات. كل سيمانه راهي كاينه دوره. عندك تمرست بومرد باك 2023. كملتونا كاع الدراهم. انا اللي يقرا عندي في ال lycée يسموه دروس خصوصية عندي. نسمع بواحد دار دروس خصوصية عند هاك ولا هاك، المعدل الفصلي ينساه، ما كان تكحل زعما باش تطلع تحت 5 راك هي مضمونه. السيجيات اللي نديرهم لكم هنا يتعاودوا في ال lycée باش تضمنوا المعدل. زهره، اليوم ما راكيش تباني لي غاية كاع، حاجة راهي مبدله فيك. ما شوفي، روحي تجلبي صاحبتك ربيعة وقدموا هنا حدايا. وعندك شوفي هذيك الشوشه، الخطرة اللي فاتت كنتي دايرتها هكا، احسن خير من هذا. السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله اليوم مرحبا بكم في وصفات، لا لا مشي شيوات ومشي وصفات، دورات ام وليد. طبعا حنا ما كرهنا من الشيوات، كرهنا من الطيابات، كرهنا من الكوزينات، قررت نفتح لكم une chaîne YouTube راح ندير لكم فيها دروس خصوصية في جميع المواد. مرحبا بكم، متنساوش ديروا اشتراك، تفعيل الجرس. اللي ما يعرفنيش راح يسقسي عليا وليد كيفاش نقريه بالبليغه. والسلام عليكم. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.